زلف لون الأحباب، مرحبا يسوان. نصوف يسوان لاشين كينو لا كابيلي بروفون على حساب لي فيديو كي ثينغورا. فرحة مليح تصيد توالين يا فريمون دونك أني وثكا أماش اش أخدم اش دابا يسري دابا شنو دابا طريف يعني مش هتعرف غا يوم شيش مهنا صنو ديري بدي خسو بما ربي زعيم تعطي ثلاثة يا ما دوغان ما قدمت سوادة يا ما دوغان ما قدمت الدارت تقول انا رحنا نلعب الفوتبول فوالا فوالا اتان بار سوربريز باغا نخدم غير فيديو في الكورونا فيروس اللي لحقا كومون بروندر سي بريكوسيون اش راه تخدمم مشيت نقابل هذا اللي ثلاث ساونين بيان سور تفاكي ثلاث بريد جيسبر بارابور شتفوك لي ميساج بارابور شو ولاو لي زانفورماسيون بارابور مثلا عاود مسلايا شويه ونتفكر رايو j'espère que ça va vous aider et faire face à beaucoup de choses. ماشي سوى الكورونا فيروس il y a beaucoup de choses قاعده فلانا نسلكي مالنا دونك كنت نسميتها شويه وكل شو قاعده فلانا مشي نقوفل اذا مشينا نقابل ولا تاقي ماشي تمزوارو كيسناونا ناس كيسنا ناس تشيبي بناس ناس كثير ناس كانوا كان عديت زلف لون مرحبا يسونا تكون صحة غادي من يمكن اتولي مشاهدين شقرن باللي ذاين ثن يكشمد الكورونا فيروس كي ثمورت الجزائر اشادين ديجا ما درمي توالي دي لاشين امشيوك فكر ثالوفت شويه تلقيه كاين ثاني ليونا قولنا ثاني طوكيو ويونا كاين ثاني يكشم ليرون يونا كاين ثاني يكشم ليطالي دي ليطاليا ثاني يكشم الجزائر اتسيتيرا السنيميس لي الكورونا فيروس كي باللي ينولفد عارضه كيجي اتفهم غا تسويح هذا شو يعني الرايو تم زواروث الى قنزر باللي يساونت ما الا يون يهلك ذي البول نور نغدي واشنطن نغدي تزرع كيني دبي il a touché toute la planète. أين يضطروني لا Chine يضطروا le monde entier. Déjà rien que l'information مالك الحق déjà غاثان ما c'est un virus déjà ثاني يكشم أكيد. Mais il est c'est une bonne nouvelle خلق un nouveau iPhone شو ثاني يكشم أكيد c'est-à-dire la planète est devenue maintenant l'humanité يغرد يون des fois تولد les informations كاين مثلا خدم لاشين وكذا le dernier ordinateur le dernier téléphone le dernier téléviseur le dernier film شفتوا هكذا ولكن مثلا بنوا لي زوبيتو بور فير فاس ان نوفو فيروس تاقي يعني يفو با صدر زعما ما توشي لونجلي ني توشي لونجلي تاعنا ني توشي لافريك دو سود ني توشي نيجيريا صافي دار السجكه ولاش دونك العباد يعني صدر يقدر واش الاخبار هي واش تاقي بلي نو فيفون دون اون هومانيتي اوني روليي بار الانترنت هاتا ترى هضره تسلني الموند اونتي زيك باش هذا التلفزيون غادا نقول لك نغتصور هذا كلافوان يحسن الغاشي يفو فريمون ايوه
مي ثلاث الحاجة قبل لا ديغون دينا غنمشي بيبري ا مون افي كومون فير فاس او فيروساكي ما تحاش الفيروساكي على كل حال. كاين كنت تسمحها في الحاجة يمكن يدقوا سميت الشفيع اشاك فوا مثلا كي باغ اكزومبل une épidémie, une pandémie, quelque chose comme ça, c'est toute la planète qui a peur. ماش فاهم لا غريب بورسين قرا هاد السنه قال حاجه ابرو ما عندنا كني زعما كني لونيفرسيتي كاين تبدا تا هو انت دير الضيور كيجيني ابرو عن العباد دوك اللي عاوسني كيني ابري شويه كيجي عن نظرا كيني تورين كاري لا في كاريستون عاشو بارت فراغ صدر فوالا tout le monde est touché صدر يعني لان لي زانفورماسيون تلحو اي بي العباد ارتكلت وسني مي لكن البروبليم ني وين العربية السعودية عندك نون تركيا الامباساد سواء ساكن كيكون جينا ساكني راح سكينا طبيب بون كني تبع لي زانفورماسيون فديجا طيبني اهليك يضحكوك في كاكوس اي فوالا نغان يون داخل الامباساد يعطيوك لي هذيك فوالا ستادير يتوشيني يون يتوشيوك العباد سي بور سا ستادير كون نبغي نسمح هذا فوالا اي بي ما تشحش ترانكوين داك راه الكورونا فيروس هاكي شادينيا كون ديجا دوبي ناني هاكي يقلق اون ريفوليسيون ديجا لا ريفوليسيون هاكي ديجا ولا مامشي ونعرف بازنا في الحليس اين كاين فوا فاك نتسناو اي تيمور دونك هذا شوف غادي exactement اين ce à quoi tu résistes il persiste فهمت مليح الهضره هاكي ce à quoi tu résistes il persiste وانت كما مذيا هذا البوفوار هاكي باغ اكزومبل كتفلاس نلقى يتنحاو كاع نسيت كل العصابه ابري سماري تيمور سا نا با امبيشي لو كان وانت تسكنا غير اون فوتو جيسبيرا تدافع وانت تسكنا ديجا الديبي الحيره كني وكلي مزوار جالس على فيسبوك لي جون افي بوبليين دي نون العصابه اي با ولدي غير يحكي من ثورة il figure parmi اسمس لا ليستني باش تولي مصدر يعني ما تسناغ كونتر الحاجه يمكن نسموها الحاجه يعني واش كواسين بلي يون داكي تاخر الكادراكي هادي هو البريزيدون فلانا اي بي فوالا باش ندوي على الكورونا فيروس هاكي سي لا ميم شوز il est vraiment inutile et je prends la responsabilité de tout ce qui m'écoute de t'emballer avec des masques, de faire attention, de ne pas sortir. D'abord, la première des choses, le corona, il est pour se défendre, pour vivre. ولاش هو كيدير ورا الناس من الوزن ايوا كتشرب ولاش وين راه شي ورد مرايلي تفوض ايوا كتصور الكره هنايا يتفوض السواس ومن بعد ما تسواد ولاش ويز ما ديال نحبس تروض وتروض راسي طون كور كي تلو دي ميم كشتي دي فوا تبغى تصواد خلا الكره كيفا دوموندي شي طوح دي فوا داغن ساعه شي طوح من الكره كيحواج خلا يبقى يبطري كلام وتروض راه دونك ستادير لو كورنا ديجا سي اون ماشين اكسترا اوردينير نتا فيك زرع نو فيفون dans une planète داغن شي راه باينين لنا ماد اللي راه كامل كلش il est fait pour notre survie pour que nous soyons bien العباد autour de nous داغن يخلقين سيدي ربي داغن وكان عايش يسن اون هارموني سيتادير يقارنك باين لا وتسميس هضرك ديوان سي بروبليم يوان اك ديوان لا ودي الصف انت ماك لا ودي الزناف اذا نسيت تسويت هادشي دي جبدن يا ريان دو سكي نوز اريف بايلون على اون فيبراسيون كي دي جبدن لو كان باغ كنطل ايمان اسقسا ايماننا عندنا في كلش اما هذا الخساره اما ذا الربح اما ديال العباد اما ديال العباد العادي
اتفضل بريزومبل متاخر ادي تما كارسيو متاخر. ان ايكريفان دي تما كارسيو ان ايكريفان. ان شونتور دي تما كارسيو ان شونتور سوا لي شونتور. ان بويت اني يروح هذه لي بويت دونك يحمل لي بويت اقل كي يتسن تيز ان بويت بارمي لي زوطر دونك ما الا داغان توفى داغان تصيف كاع لاعب هذا شي داغان كيف كيفاك نعملو ثني اتفضل سين تناغان الى يوم زيك ذاكي سين يوم قناص افا كل حاجه تبغى غايد عقلن العباد مثل الحيوان حيوان كنا ياسين ابر ناس الفلاني ها ينواك الفلاني ها ابر الناس وينك ناس هو ظلم سو ناس ديفران حتى يعني الور الكورونا فيروس هي سي ان فيروس دو لا ناتور اما خلق انت ما مي لا ناتورال خاطر خلي لي فيديو يوتيوب شور ولا شي زنا هكا توالد اكس دروش خاص تفرض واخا ما سوا ديزون تفوك لومانيتي تروح هذيك الشينيه تفرض تاع 10 وحداس هيا فازي تفوك خلاص العباد دوكا تروح تبغى تعيش شيني لو يضع انا شقاني لا تخدم لي ستوك بغروم لي ستوك بورن لي ستوك نزيت هيا سيدي شحال شهر شهرين يا براس ما سنجا عباد بلي تصاف شنو لي ستوك مثل لوزون اش هاك يهضرون سي ريان جد كلشي طحونا جد كلشي ريان ديتو تو شريت عقدو دا مزيك نورمال ايا انا عاد داك السينا وين الناس روح تشمخو وين ناس بين ناس مقرا نفويا غير مضرن المعنى بوال الى قل العباد الطفل مانسن الى قل نسن تهدنن بصح مادا ساكينه فورماسيون يسخلاعن العباد تستفيطن لا بانيك مي سي بور سا وين نير بلي لما لو فغي trop d'informations voilà c'est un fait la grippe la زران كاين دي فوا تيجي كل حاجه باغ اكزومبل 19 تجي 12 نغ الحب خلا شغلك توقع لنا كاسي هذا تعدي باسكو لا ناتور اللي فات اللي لا بور ريتابلير الشغل تزمر يمانيس وين غاعس نكيني وين غادي يخرقن زران كي يخدم دونك سي با فريمون تروح عايشات نورمال كارت الصباح روح على الخدمة اي بي فوالا ما الا ترونسبور في ترونسبور تروح ولاش روح تنجمع دوكا ما فد اين تخمم نظن راح تغرم تكتافين راح توالي دي فيلم صايين فاختافارا تحوسم واحد لا بلاج واحد لا مونتاني او تقعد تحوسم إني تهضر العادي إلى عباد جو سي با ستادير روح على القهوة غتصوض قهوة كاين في كارو جو سي با ستادير لا فيغ يعني لي فريمون بلان سي با لا بان دو ريستي توالي وين هاديك وين هاديك وين هاديك وين هاديك يجب وكاين هاداك وكاين هاداك كومونتير هاكي تاع ماشي الدوني لا فيريتي à tout moment, par exemple, qui je considère le moment qui surtout les Algériens, les Algériens, ils العقل, et il est vraiment, ça sert à rien, nous sommes passés par des crises vraiment très graves. Où il y a des la décennie noire, les années 90, اسمي فان كل صحاب اللي في سالو ماذا contre l'armée. ومن بعد ابري يزون ابليكي صدر ما تدير ذاك الفيس اقلك كي كونتر لارمي ما تدير ذاك لارمي اقلك كي كونتر الفيس دونك دي سين هذا يسير السلاح لا بليبار دي سالجيريان ايزيتي بري اون ايتو باسكو كثر خلا اكسكليخن قارناك ولا شي الا سيتادير معاك زعما قارن بلي لارمي الشعب تجي الشعب خوا كل يوم يصرا ويسع البروبليم هاك الضرب كذا يربربنا كي تعدى السواح والزمير تفضل برا يا دي فيلاج ما الا غدينا اون سوتيان سورتو ما الا فان كرا ديسن ما الا غدينا سوتيان اكيد صحاب كيا الفيس هذا كيكفان باش كيكفان
il faut appeler les choses par leur nom. C'est vrai, c'est qui تقارن لا شاني المغاربيه غاش تقارن على الشيخ عباس الشيخ تفتش دونيت كومبليتمون. alors pour vous dire باللي كلشي سيدي خرطي كلش سيدي خرطي ميم واقي. alors فكرنا الهضره نو اش خدمه normal, عايش نورمال ignorer tout ça et puis راح تخمم في مزيان. Oui, au lieu d'aller faire du stock ou des trucs comme ça, prévoyez beaucoup plus dans le jardin. Parce que dans le jardin, tu vas le gérer. Si quelqu'un تحكيني في بعض الوقت tu étais en contact avec la nature et tu même دوانس. Tandis كيما تروح تخدم تحانوت أقلك يد من العصابة هما نادان البحبوحة بوندون 20 ans وين يدفن لابون كتياكور شاساكاس قضية نحاوكا ما تكشمات حانوس تباد بلوس كي طونفو بريزومبل تساوض تزيك 4 باكيضين ما تباد 5 6 قلك كيف هكا وينها دونك وسقا كتشيني تنحى اور كتشيني سا كومونس ا بارتير دو توا يبدل السواح يبدل الزمان. Nous sommes en révolution, nous avons الحركة كي مشات نجيري يوكلنا نفوق سالمين نفوق عن فانكور في السنات الكورونا فيروس كي مشينا نفوق داون هذه يعدي ما يعدي ما كنا عندنا كلي وياه كيني جو فو با رونتري دون لي تيوري الارميستني كيني خونوي. Voilà, aller dans le jardin. Il a قرأت صحيح الحاجة en ce moment par exemple قاعد عن فيسبوك قاعد عن كي بوات il y a énormément de messages et des حقنا شيني voilà لقد voilà c'est une guerre donnée c'est une pandémie كي جبد إلا قرأت توشيضيون إلا قد صودم إلا قرأت توشيضيون إلا قد سير ضيفاسني إلا قرأ كادنا فراغ إلا قرأ تقوح قادم ببعض كونسيديري فوا كلمة مثلا كوم دي سيرو بوزيتيف حذر ثوياض سيريتي فاسن وناكي زديكات السوثة كي تقارن أماني حمان تشت سيترون لا فيتامين سي خمسة فوالا يقولش ولاكي يرحم باباك سي بور الكورونا فيروس واش ولاكي سا توجور اكزيستي إلا قد سير ضيفاسني إلا قد توشير نيمبورت سا توجور اكزيستي يا دي كولتور إلا يستوش با باسكو ديجا توشي هاكي ماشي كان ما توشي ضيوات ولا بعد عواد حمر توشي مي واي تي فا با تيليفوتي تو الموند سا توجور اكزيستي تاكي تصرف كا من باغ اكزومبل لو الكالين سا توجور اكزيستي كاين تسوات صافي دي زاني لو الكالين السيترون يلها صباح اماني حماني لها صباح سا توجور سا دونك فوالا سيتادير موا جو بونس كو فوالا فرانشمون إلها ما هدرنا كي لها ما هدرنا كي ما تسكن دي كونساي إذا تسكني مسنون نغاية براكتيكينا كذا يفاقنا كل باش هذه نورمالي كذا بيان افيك لا ناتور لي زيما ما إلا نسفيق نسجوالها كي مرحبا مي الور با بانيك باش يتشقع لا ميساج ديال سوا ماني احمد صافي دي زاني بلوس دو 20 ans سوا ماني احمد يدير باغ اكزومبل الركود ستوقتها الركود بون جو لي رودوي يا دي زاني ماشي سي با كوز دي كورونا فيروس الدنيا بقات تشرب سميس لا فيتامين سي تشينا نسيت سويت بيو الحاجه روح تخمر جردن يسمع صافي دي يا دي جون كي فيف افيك سا مي ما إلا غدر شغل ما إلا فريمون نبوض باش ندير بلي يا ان فيروس موت سوى راه ماني حمال موت شي راه كنيز ديك الحال مستر راه فاسني كدوش راه تحذر ويض شي راه وتقوح راه وذم بيض تصور بيض تدير كوم سا اي با بيان فونو اي والله اسكو فريمون طون زون طون باش نربي الغاشينا باش نيني لان اسكو لا كون دوا ركور ا لا تيرور
لا تيوري كي غن يمكن فرانشمون العقل يانو والصواد غير غسخو العيون او بوان اني داغ ماليش صروحها غتبدل طبعا تقدر تستوعب avec le temps مي تقصد كي باغ كراي ان فيروس انترناسيونال على جبال لا جيستيون يمكن فرانشمون ذاكي تمرتنا عندنا دي مومون تري ديفيسيل pour tout le monde et pour moi et pour nous أكمل لا نفغديس سالمين و y a pas de raison à ce que ثورة ça va être différent à vie ce n'est qu'une معك ما سكوا ديون ما سكوا خاطر تريد تفهم ميساج تشجعني تخرج تشجعني لي ميساج السواق سي دي كونساي والله العظيم سي دي كونساي كون دون دوبوي دي زاني ويعيبني وكذا اون بون سونتي نتبارطاج نسيات نين الغاشي نورمال قرناس لو بون سونس تورا لا ميم شوز j'ai pas vraiment de preuve, ça sert à rien de montrer là où il y a des preuves, ça sert à rien de prouver. C'était les mêmes textes de prévention de tous les jours. Quant à l'adversité, même à droite de Guinée, يهدر يموس ناون يدبوينا ساقير ناس كونت كورونا فيروس هذا هو ما تساند الى فيديو هاكي توالمتيد دونك روح تخدم الشغل نون لو بلو نورمال دي موند اي بي خرابونا ودير شكاعن زراب لي بون لا شين هاكي سي با مليون دو في سوا لا شي با ميردي زاد لما تفض ان ميساج إن الصحيتي وينا كي دير شكاعن وتقرا مام با اما يلها ما يفوح تو سكي كونسيرن سا مي في لا في نورمال gagne un peu tôt, c'est-à-dire à 10 heures il a tiré de Gossion avec un livre. Avec un livre, on a une musique douce. C'est extraordinaire. مثلا يحسب ربي خاص جدك او يتعصب ويديني جامد زرد ان بل ميوزيك خاص تعمل على لي بورطابل ايوا رحت يوتيوب ميوزيك ريلاكسونت بور دورمير musique de nuit, la musique de vague, le bruit rose, des trucs comme ça, ça se كاين رحم ربي. puis الصباح أكين قاعد أخويا تاخد فرضان الصباح أنا في الخمسة أنا في الساعة اكرد روح تراود أول حاجة جو سيكس جو في شوكي إنورميمون دو جون سورتو قلت لها زعما كاين با دو ريليجيون با دو ريان دي تو با ديال با تاخذ الوضوء الصباح الوضوء الصباح وي جو دي الوضوء ماشي تزاليت ما شو تصلى تصلى وكي شغليك مي الوضوء سي تريز امبورطون الوضوء نقاد اميك يضرنيك توت لي تيرمينيزون نيرفوز ساعة قرويك ساعة فاسنيك ساعة ضرنيك ويجي يدوا تترتوشي بارلو انت سير انت سير ضد تحسني مانيش بيان توت لا جورني ما تسير اللهم نويت الوضوء استباحة للصلاة ويدي تزالن اثني عين ربي هذه قبل ربي من خاصو تزلرا اغ الوضوء وكيد الفرض الوضوء الفرض دون لا في بون جو بار با دو لا دوش ترى وكي جوضاكي نعاود سي ان اكت ريتويال ça n'a rien à voir avec ناكل بيان سور الصابون لا دوش ناشو ولا تخدم مي الوضوء سي يختار الفرض فوالا يسعى المعنى مزيح وي بيان سور الا قد نحضر الا قد نيني فوالا خلاص جيت بوندون دي زاني نقول لي زيسلاميست ابري نقول لي بيريست ابري لي كومينيست ابري لي الساقه اون ايساي دو بلير ا تو لو موند زعما فيما اني دايني لان بي فوالا خلاص ابري تو نصور بديت تدرين القبايل
ود مسألة سي مارس نعيشو يمكن لا كولتور يقدو فيها بي لا كولتور يقدو فيها هذا هضره كي نهضر هذا هضره كي نهضر معاك نخدم بي ما الا الحاجه خدمت تصحى عاد تخدم جو في با لابوندوني الحوسه فلاس هذا فيها مو فيها فريمون سرني معك une preuve scientifique. Scientifique, ça veut dire qu'il a répété plusieurs fois, à différents niveaux, il a les mêmes résultats. Ensuite, voilà, c'est scientifique. Donc, l'ordre, c'est scientifique, ça n'a rien à voir avec la religion. Wallah العظيم c'est vital, c'est vital, c'est vraiment vital. L'un de belles chansons, l'un de beaux films, l'un de belles émissions, l'un des choses vraiment relaxantes, la nature et tout, ذويقي الدواء ثم قرانت contre كلش même contre العصابة. اللي راح ترد في les précautions à prendre. Il n'y a aucune précaution à prendre. Il n'y a aucun problème. Vie normale. Normal. Je vais terminer par كما شافتي كنت مشطوح زيك les années 70 فرجع un film سميت روحو السينما. Donc j'ai regardé un film catastrophique, l'avion. والله عرفت فاش نربي الفيلم مني. embarquين دونك l'aéroport يعبدو كل بيان تا pour embarquer ومن بعد après الحوني كيشطوح ومن بعد les recteurs de l'avion ils ont heurté خاطر دجاجني ils ont heurté les oiseaux guinéens ومن بعد فرند راك c'est un film catastrophique pendant 2 heures تفرج كيف ماني خاطر امي اللي مالك مثالي اللي يوني سوا قرات سوا لي كاشي هذه الطاس الطاس دونك تساكا كذا يمكن ديجا وقبل تبدا لا كاتاستروف ديجا انت الطاس بدا يسخرخر ابري كاتاستروف زاد جبال تاع لا عيب هذوك التزيف كل اللي سايد كالمي بوندون 2 heures زاد غتستفاد هذيك بعد تفرج الفيلم ديجا تخدم كاع شاك فوا تخدم كاع On peut à la fin, donc il y a eu une solution. Ils étaient atterrés en catastrophe dans un aéroport à Kni Mbara. On peut dire que les toboggans, parce que c'est bien rapidement là, de alors, bah, oui, ou là qui sonne, Ntsousouk. Ici, Ntsousouk, le film de Ntsousouk, on était beaucoup plus occupé par le stress des gens, que les solutions que tu as. On peut dire, ah oui, خمسة كات. يا صب غير صب غير خمسة. On est arrivé, لحقت. Voilà. يطس. اش يضرب كيجيني ولاش يضرب الساقه il n'était pas au courant. يصوب داك الجعفان. ولات تسقسي اش يضرب شنو ولاش. Voilà. هادي شكر بالهنا. صحيتو ميرسي.